سلام، صافا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف احوالكم؟ اليوم جيت وجبت لكم معايا طريقه كيفاش تصايبوا لي فيغين كيجيو ساهلين وزوينين شكلا ومذاقا، وتقدموهم للضياف هكا في لونطري. غادي نقدم لكم ان شاء الله جوج وصفات ديال لونطري اللي ساهلين وتقدروا ديروهم في اي لحظه وساهلين بزاف. اولا غادي نقدم لكم المقادير والطريقه ديال لي فيغين، ومن بعد غنقدم لكم الوصفه الثانيه غادي نوريكم المقادير ديالها وطريقتها. هاد لي فيغين تقدروا تصايبوهم بالطون، تقدروا تصايبوهم بالصومون فومي، تقدروا تصايبوهم من غير طون صومون فومي، بالكروفيت ميم هكا كروفيت نيت تقطعوه طريفات صغار وديروه من الداخل وتقدروا تخليوه باش تزينوا، وتقدروا تصايبوهم بالسوريمي. يعني كاين بزاف ديال كل واحد والذوق ديالو، كل واحد يصايب داكشي اللي كيعجبو ياكلو. باش نصايبوا هاد لي فيرين كنحتاجو جوج حبات ديال لافوكا اللي تلكتهم مع المايونيز، معلقه كبيره ديال المايونيز. كنحتاجو البواطه ديال الطون بالزيت النباتيه، صفيته من الزيت وزدت عليه حتى هو نص معلقه ديال كبيره ديال المايونيز. وكنحتاجو 3 البيضات مبشورين، انا درت 3 نورمالمون 3 بزاف راه غادي يشيط ليا منهم، تقدروا ديروا غير 2 بيضات اللي غتسلقوهم وغتحكوهم في الحكاكه هكا. وغنحتاج عندي حبات من الكروفيت للتزيين. دابا غادي نبدا نعمر في لي فيغين ديالي هادو. غنبدا ندير طبقه ديال لافوكا، طبقه ديال الطون. هي لافوكا كتجي زوينه مع الطون، مع كما قلت لكم الصومون فومي سوريمي، اي حاجه فيها الحوت لافوكا كتجي معها زوينه. غنعاودو نديرو طبقه ديال لافوكا، وفي الاخير غنديرو البيض من الفوق. غنهز غير بيديا باش نعرف كيفاش نقادو. شوف البيض راه كيديروا غير شويه، دونك 3 البيضات راهم بزاف، انا كثرت البيض. ديروا غير 2 بيضات ولا وحده على حسب شحال غديروا ديال لي فيغين. وفي الاخير كنزين واحد الكروفيطه هكا. ها هما لي فيغين كيجيو بهذا الشكل هذا. نعاودو نصايبو ثاني كيف ما قلت لكم، طبقه ديال لافوكا، طبقه من الطون، طبقه اخرى من لافوكا،
البيض، هاد المكونات كامله كيجيو مع بعضياتهم. ونحط اون كروفيت للتزيين. دابا غادي نكمل هاد لي فيغين ديالي وغادي ندوز نوريكم الوصفه الثانيه شنو غادي نحضروا فيها وشنو اللي كنحتاجوا ليه. دابا ملي ساليت لي فيغين ديالي غندوز لكم الوصفه الثانيه. انا اليوم اختاريت انني ندير لكم جوج مقبلات لي ساهلين. دونك الاولى راه هي لي فيغين راكم شفتوها، الثانيه ها حنا غادي ندوزو ليها. كنحتاجو فيها هاد الخبز لي توست دائري، كنحتاجو علبه من السردين المعلب اللي صفيتو من الزيت. من الاحسن خذوه مع بزيت الزيتون، انا ما لقيتش زيت الزيتون دونك خديت غير بزيت نوار الشمس وصفيته من الزيت وزدت فيه شي شويه ديال زيت الزيتون باش تعطيني هذيك النكهه ديال زيت الزيتون. كنحتاجو الفرماج غابي، بيضه مطربه، معلقه كبيره ديال الزبده، نص معلقه ديال الابزار، راس ديال المعلقه صغيره الملحه. ما تكثروش الملحه بزاف لحقاش الحوت مالح، السردين والفرماج مالح والخبز ديجا راه مالح دونك ما تكثروش الملحه بزاف. وعندنا راس المعلقه ديال الكوزه مطحونه، وعندنا زيتون اسود للتزيين. نبداو على بركه الله. كناخذوا هاد السردين كنزيدو عليه جميع المكونات من غير الزيتون بطبيعه الحال لحقاش غادي نزينو به في الاخر. غادي نزيدو عليه الجبن 3 معالق كبار ديال الجبن، غنزيدو البيض، بيضه واحده كيف ما قلت، زبده ملعقه كبيره، ابزار نص ملعقه صغيره، ملح راس المعلقه صغيره متملحوش بزاف، كوزه راس المعلقه صغيره متكثروش بزاف باش ما تدوخوش. غادي نحاول نخلط جميع هاد المكونات ونعجنهم مزيان حتى يتجانسوا مع بعضياتهم. خصنا هذاك السردين يولي لنا بحال العجين. من بعد ما خلطت المكونات كامله اللي عطاتني هاد العجين بحال هكا، غادي نبدا نعمر بهم هاد لي توست. نهز هكا بالمعلقه ونحط فوق التوست بهذا الشكل هذا. ونحطهم في صفيحه ديال الفرن اللي حقاش راه غادي ندخلهم الفرن يطيبوا 10 ديال الدقائق على درجه حراره 180 درجه وتخرجوهم. كيبغيو يتكالوا سخان. راه واخا هاد الوصفه غتبان لكم بيزار تجيكم في شكل هاد الوصفه، صدقوني راها زوينه بنينه بزاف وما تشبعوش منها. غير جربوها ما تعكزوش عليها وما تخافوش منها، غير جربوها. لا هي لا ديال لي فيغين زوينين بزاف.
المهم انا داكشي اللي كيعجبني كناكلو، كيعجبني في المذاق ديالو، كنلقاه مزيان، راه هو اللي كنبارطاجي معكم. بعض المرات هكا كيجيو ضياف مثلا، الانسان كيتلف كيقول شنو غادي ندير، هذيك الشلايض كيطلعوا في الراس كل مره، تبقى ما يمكنش كل مره يكون عندك ضياف تبقاي ديري شلاضه كبيره، شلاضه هادي، هادشي كيجي شي شويه مغاير، وكتغيري شي شويه من ديك الشلاضه، الجرده شلاضه كبيره، شلاضه عينه بشلايض. واحد بعض المرات خصو ينوع ويدير شي حويجات اخرين اللي ما كيديرهمش كلشي، يعني الشلاضه راه كلشي كيدير شلاضه، يجيو عندك الضياف دير شلاضه، ولا غير بوحدنا بلا ضياف في الدار في لونطري ضروري خاصك ديري شلاضه. بعض المرات كتنوعي بهادشي. من بعد ما عمرت لي توست ديالي كاملين، ها هما غادي نديهم ندخلهم الفران كيف ما قلت لكم 10 ديال الدقائق على درجه الحراره 180 درجه. ومنين غادي نخرجهم من الفران غادي نزينهم بالزيتون الاسود، وغنوريكم من بعد النتيجه النهائيه ديال لي توست وديال لي فيغين. من بعد ما صايبت لي فيغين اي لي توست، ها هما خرجت لي توست من الفران. لي فيغين بيان سور كانوا في الثلاجه خصهم يبردوا. ها هي النتيجه النهائيه. الا عجبتكم البنات الوصفه، بالنسبه للبنات اللي مازال ما مشاركينش في القناه ديالي، حاولوا تشاركوا، ضغطوا على الجرس باش يوصلكم دائما جديد، ما تبخلوش عليا بلايك وبكومونتير، وبارطاجيو مع لي كونتاكت ديالكم. بالنسبه اللي داخلين ديجا عندي، الا عجبتكم الوصفه وما فهمتوش شي حاجه ما تردوش انكم تخليو لي كومونتير. الوصفه راني غادي نحطها لكم في صندوق الوصف تدخلوا تشوفوها. اللي ما فهمش شي حاجه يكتب لي كومونتير، مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل. شكرا على تتبعكم، المره القادمه ان شاء الله مع وصفه جديده.